سلامة عنا هبلنا فتواتنا كبراتن بيت سب مرداتا يمس نسعت زيز حزنا يوم استفلالي وانا زعباتات حيزنا لكم قريبنا لنا لايك شير سبسكرايب مقوار سلام تكاتو لنا قدمنا بمسكان نابا زرزراتهم كنسقاقركم لعلي 480 جملة مقابرات بعسرتات أشحاد زوجرو عنوات مسرة المعتن لعلي 609 شح سدراويتاتن بوز أراس تدهسسات وطي مرداتات تسني ديلو كومشن متنعتي جونوسايد تقراي اتكومشن الزفلتا بزواتات كايدو تسنح مدرخ مخكر لومياب كتمام غلم مزازم ابز كايدو اللوان كوينو غنازي تدهسسو بوتاتات كمزلون قليت يوم بسن كوينات كل مدى عنوات زباتات تقراي بلعلي هو تساب نبراتن هافت تفترون استفتزمت انتت كلو كسن دي قبازولو كومشن متنعتي جونوسايد تقراي يمان زراي بميلاتات مكا مرداتا كل مدى متنعت بمكياد قصاو مرداتات يسندو كمزلو قليتهم جونوسايد تقراي يابسوا فطور زتخايد اسكح كحفظ عمي زبالو كومشنر يمانم اتكومشن لعلي 480 جملة مقابرات كم سندن قبل عليه 693 شحن 870 كلتن سراويتات بوز راس تدهسسصي مرداتا كمزلون بمغلاص ولاون ابوص عدታት اب ትምርቲ ይኹን ካሊዋን ይንጸንሑ ተጋሩ ዝበጽሖም በደላቱን ይስነድ አሎ ክብሉ ገሊጾም አብ መሰረታዊ ግልጋሎታት ትምርቲ ጥዕናን ካልኦትን ዝበጽሐ ዕንወት ከቢድ ምዃኑ ዝገለጹቶም ኮሚሽነር አብ ሓድግታት ትግራይውን ትሉም ዕንወት ከም ዝበጽሐን ማሕበረ ቁጠባዊ ዕንወት ዝበጽሐ ትግራይ አብ 2012 ዓ.ም 27.600 ዝነበረ ጸፍሕ ድኽነት ትግራይ ኣብ 2014 ዓመተ ምህረት 91 ሚታው ምብጽሕ ገሊጾም እቲ ኮሚሽን ጾታው ዓመጽ ኣብ ልዕሊ ዝተፈጸመ ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ኣብ ዘካየደ መጽናዕቲ ኣብ ሓደ ወረዳ ጥራሕ ዝተዓመጸ 210 ደቂ ኣንስትዮ እተን 57 ኣብ ደመን HIV ኤድስ ከም ዝተረኸበን ብምግላጽ እዚ ብውሱን ካብ ዝተረኸበ መጽናዕቲ ምዃኑ ገንዚቦም እቲ ኮሚሽን ዘካየደ ዘሎ መጽናዕቲ ኣብ ትግራይ ዝተፈጸመ ጽንተት ከይርስዓን ከይድገምን ከምኡውን ፍትሒ ተረጋጊጹ ብዱላት ካሕሳ ዝረኽብሉን ፈጸምቲ ገበን ተፈልዮም ኣብ መድረኽ ፍርዲ ዓለም ዝዳነዩሎን ኩነታት ንምፍጣር ምዃኑ ገሊጾም እዞም ኣብ ትግራይ ዝተጸንዑ ዕንወታት ውጽኢቶምን ዓለም ለኻዊ ትካላት መጽናዕትን ዓለም ለኸ ሚድያታትን ክበጽሕ ከም ዝተገበረን ኣብ ውሽጢ ዓዲ ድማ ከይርሳዕ ከይድገም ብዝብል ንልዕሊ 32,000 ወገናት ስልጠናታት ከም ዝሃበን ኮሚሽን መጽናዕቲ ጆኖሳይድ ትግራይ ኣፍሊጡሎም بخالي وجن من قد عد قرات دوهان إيروب داغم أجلجروت مهب جميروم وانا محدار ورد إيروب ممر ياس مسجن لو من BBC كم زبلهم كاب عد قرات بصوبيا بيلو انقال حليفون أبدوهان زوسد زرقا كاب كلتشن 10 سلسنة قاز راجزت حيز تعاطي مصنحو دحر مقلات كوين قناب انقال بسراويت إرترا تنبير زن حكي لا سلسل على مقعزي حزبن مخاين قبر سنين بوقعي أجلجروتي هبو آل لويلو تترقاب سنكي معزاو حادث ساعات زوسد نبرا من قدي كاب عد قرات تخاليلو باسف بيلو بعسين بان أبدوهان 3 ساعات زوسدن أتقامن أبل عليه منبارو وقام مقعزاون بحدا قعزو 700 بر بمخفال حزبي محير تتقيمون بارو قليزوم دحري وعل بريتوريا ولا قادم تطيت دون تبل حزبي بسنة قلقوت مقعزيا بعبي تقام متنو حبيرو ممهر ياسو ولا قام قستي بوقعز فلتو أيخون أبتخبابي حزبي مس حزبي ركب يكايد الليلوم اتاب انقال زنبرك يلا كيت العلن هالوون كعد قراتنا أبدوهان إيروب زوسد مسمر مبراهتكو قارت انكالو عبيت عدي مس سراويت إرترا بمزرراب سوم ياخيدوم سراح تتقنا يوقنو منبارم تواننا محدار يقلت تواننا محدار كم زبلو أبزوان نتمنقد بمخفاتو تكالت رديت عبنقال تقنا زستماي أكايدوم اللوم ممهر ياسو تحايزو بيرساب إيروب بحدا قامت فازر كف حزب مسمخانو إز استجمر ركب حزب مسزبي سنو البوناو نتعرن تفات يروع اللو كبل راديوم بسانكي سنة سلامن مرقعان بركت زبالو مناسين أبي ليبيان يمانن سدادون زي حقاو زور سبات زرايلو نمبارو زقلت أتم محداري هزقن تنتظار سلامن هداتن كركم مخالف ليتون بمسارة مقلت ممهر ياسو تحزر زول سلامن تجمير زولو حزب مسحزبي ركبن بوغان إرترا كيلا ملعلن سراويت ناب دحريت مملاسن اتي خونتات كاب زخفن اب زحش يسجر اللهم حزبن سراويتن كلتيو هاجر بخوينات زنصرصر مسمخانو سلاماوي ركب زدليو كخون غيزاو محدار تግራይን መንግስት ፌደራልን ወጋው መልክዕ ከተሕዞ ይግባተ ባሂሉሎም እዚ ከምዚሉን ከሎ በወገን ደው ኤርትራን ዞዋ ማእኸል ትግራይን ቀንድ መሳገር ኣብ ዝኾነ ሩባ መረብ ካብ ኤርትራን ትግራይን ዝመጹ ህዝቢ ኣብ ዝተረኸብሉ ሰንበት 8 ሰነ 2017 ዓ.ም ከም ዝተኸፈተ ተፈሊጦም እዚ ፍጻመ እዚ ድሕሪ ደማዊ ኩናት ነዚ ነዊሕ ዓመታት ተፈላልዩ ጸንሐብ ክልቲ ወገን ዝርከብ ህዝቢ ናብ ጎድና ሕወይትን ዕርቅን ዝወስድ ምስልያዊ ትርጉም ዘሎ ምዃኑ ይግለጽ ኣሎ እዚ ህዝቢ ምስ ህዝቢ ዝግበር ዘሎ ርክብ ኣወንታዊ ድፊት ንሰላም እኳ እንተለዎ መንግስቲ ኢትዮጵያ ጉዳይ ኣፍ ደገ ቀይሕ ባሕሪ ብተደጋጋሚ የልዕል ብምህላው ግን ወጥርን ዓረገ ይቐጽል ኣሎ ይኹን እምበር እቲ ኣብ ደባት ኤርትራን ክልል ትግራይን ዝረአ ዘሎ ኩነታት ዘተ ሰላማዊ ጽምዶን ክዓቢ ዝኽእል ብምዃኑ ተስፋ ዝህብ ምዃኑ ይግለጽ ኣሎ ነቶም ንነዊሕ ዓመታት ጠልጠሊሎም ኣብ ሰንፈላል ዝጸንሑ ጉዳያት ናብ ፍታሕ ዝወስድ መንገዲ ከርሑውን ትጽቢት ይግበረሉ
كابزينتات وصاي ماردات يمس ممحدار دونالد ترامب إثيوبيا تركبن 36 هاجرات اجدا غعزو كغبر حساب كمزلو ريتورسن واشنطن بوستن زراي وشت او سند كفل غدات وصاملكيتوم زي مارك روبيز فرملون دبلومات تدالو سند زرزرتن اجدا غعزو كغبرلن استحسب هاجرات زحز خوينم اتن هاجرات كاب اجدا نموصا كغبرو زغبا متعراي زحز مخان تحبيرلا اتسند زيغاتاتن ناب امريكا نخياتو مولو وي كفيل اجدا كغبرلن زغبا هاجرات بمنصار زلون صقمات بمقمات زغدا غبراو قدم مخانوتن هاجرات كمالو زغبا معقنتاتن متعراياتن كغبرا خلت ورحي كم زوهابن يطقس اتا موداتا زحلفه سمون ناب دبلوماسياتات زتزرغ حسنت كفل غدات وصايا وشت سوسا معلتات نتستامت معقنتاتن غديتاتاتن تزي مالين مولو وي كفيلا وغدا مغشا كغبرلن زخل 36 سكفتا زل عللن هاجرات علليلو كبل ريتورس صبصيبلام اتي بخفل غدات وصا امريكا استدالو سند زرزر زيغاتاتن مولو وي كفيلا وغدا مغشا كغبرلن زخل 36 هاجرات كوينوم إثيوبيا حويسوتن 25 هاجرات اب افريكا يركبا ابز حلفه غنبت بريزيدنت ترامب دحنت هاجرون حزبون محلا بزبل اب لعد ኤርትራ ሱዳንን ሶማሊያን زبلا شوعت هاجرات افريكا زركبن 12 هاجرات اجدا مغشا كم زغبر يذكر كابتن شدشه غرابت هاجرات إثيوبيا تنسلستا بتزحلف اجدا زاتوا خوينن إثيوبيا بزح زغريب زلو سند كفل غدات وصاي سفير علام السند زي دحر خلت اورح غبراو كخون تصبيت يغبر ازو سنه غبراو انتخوينو كلهم زيغاتات قرن افريكا ناب امريكا خياتو كغدو يوم كاب غرابت هاجرات إثيوبيا كينيا طرح كاب زغدا نصخت كونيا ابت 25 هاجرات افريكا زطالل اجدا كاتوا زغرب حساب هاجرات افريكا جيبوتي دبوب سودان غبصي يوغندا تانزانيا نيجيريا يركبن السند بزعباتن زيغاتاتن ناب امريكا كياتو خلكالو زنغرلن زل هاجرات مخنياتات زرزيرولم كابزيوم تن هاجرات من زيغاتات نمللاي زخل زتاممن سندات كغربا بقعت كم زوحدن كم زي تحابران كومون دحنت باسبورتن زتحت مخانو كم مخنيات تتغيسولم قال هاجرات ون تما كاب امريكا كوصوز زتازو زيغاتاتن مچكونتات ام مفتار متحبار كم زيبلن كغلصن كلو قالين دما زيغاتاتن لعل استفقدلم غيزي فيزا صنحو مخانم نغدا مخنيات كويني بل زيغاتاتن هاجرات او امريكا بستفصم غبر شبراو تግባራት كمز تساتفو ወይ ድማ بصره ሰማያውያንን ጸረ አሜሪካውያንን ንጥፈታት كمز ተሳተፉ ነትሰነድ ይገልጽ يكون برز مخنياتات اجدان خلن هاجرات كم زي ملكتن ككم كونتاتون تساتفون زيغاتات كم زفلالت سند يحبر بريزيدنت دونالد ترامب داغم ناب سلطان كاب زمص اندحر غدات ايميغريشن قدامنس كوها بصنح خوينم ناب وايت هاوس كاب زملس اندحر دما ني ايميغريشن زملكات بزح سنتات كتكبر جاميرولم ابز حلف وارح امريكان زركاو سندات زيبلوم سدتنياتات نمحازن مسارن مبرارن وفرخ كايت صنحيوم نستكبار زين افيتان حيال تعامون كونت نبره اوسانيوم دويلام ترامب بزيكات سدتنياتات كامريكان مبرار زوسرس غومتات ابا موداتا زحلفه غومبت ابل على زيغاتات 12 هاجرات اجدان بيرولم زدما كابسن حدا 2017 عام تمرت جاميرو غبراو كم زخونه يفلجو كفل غداتو ز امريكان زغدا زيغاتات استفلال هاجرات نا امريكا كسفح زيغاتات توسخت 36 هاجرات نا امريكا خياتو كغدون حساب اريبولام كبرانن بيتسب ماردا تايمز نسات زينا بهم كنبلم زحزنايم حصرتي وانا وزعباتات اغربنا كميتنا لنا نسناي مكتالكم مازينا مسكن كبرت يابلنا لايك شير سبسكرايب مغوار بيتسب ماردا تايمز كونو سناي غزن منا